السؤال الثالث بتاع ايقاف العلاج، ده سؤال مهم جدا على فكره، وابتدى في ابحاث كتير تتكلم عن الموضوع ده. هو فعلا ممكن عيان فيروس بي يوقف العلاج؟ العلاجات طبعا انا اقصد عليها العلاجات اللي احنا بناخدها دلوقتي، زي اللاموفيدين، زي التيكافير، زي الحاجات اللي احنا بناخدها دلوقتي، زي التينوفوفير والفيريد، زي كل الكلام ده ممكن يتوقف. في ابحاث بتقول ممكن، بس بشروط وشروط قاسيه جدا. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين. حلقتنا النهارده الحقيقه بناء على رغبه حضراتكم. جات لي اسئله كتير كتير كتير، يا دكتور فيروس بي اخبار الادويه الجديده ايه؟ وبرضه بعض الناس بتسال اسئله ليها علاقه بفيروس بي. فقررت النهارده اعمل حلقه نتكلم فيها او نجاوب فيها على اسئلتكم بخصوص فيروس بي. هنتكلم النهارده، عندي 5 اسئله هجاوب عليهم. اول واحد، حد فاضل بعت لي قال لي بنتي متقدم لها عريس عنده فيروس بي، نتمم الجوازه ولا نتممهاش؟ ده اول سؤال. تاني سؤال، واحده حامل قالت لي انا حامل وعندي فيروس بي هعمل ايه؟ تالت سؤال، هنقول ايه الادويه الفيروس بي الجديده اللي نزلت فعلا في السوق، وهنقول ميعاد نزول الادويه اللي احنا مستنيينها كلنا اللي هي تشفي فيروس بي زي فيروس سي. وهنقول برضه مريض بيسالني يا دكتور انا ماشي على العلاج بقالي 3 سنين وزهقت، وينفع ابطل العلاج ولا ما ينفعش؟ 5 اسئله في الجون مهمين جدا، هنجاوب عليهم كلهم ولكن بعد الفصل. اول حاجه نجاوب على السؤال السهل، مريض فيروس بي ينفع يتجوز ولا ما يتجوزش؟ بص يا سيدي، عشان احنا طبعا مش هنجاوب بالعواطف، هنجاوب بالعلم. مريض فيروس بي لو الفيروس عنده خامل او حتى نشط وماشي على علاج وحاله الكبد بتاعته كويسه، ما عندوش تليف، اموره كويسه، يتجوز طبعا. طب والخطيبه اللي هتتجوزه او البنت اللي هتتجوزه تعمل ايه؟ اثناء فتره الخطوبه بتاخد التطعيم الخاص بفيروس بي في 3 جرعات، جرعه مثلا النهارده، جرعه بعد شهر، جرعه بعد 6 شهور، وبعد كده تتجوز. مفيش اي مشكله خالص، مبقاش في اي ريسك عليها او مخاطره ان يتنقل لها العدوى. فمريض فيروس بي يعيش حياته عادي خالص زيه زي بقيه الناس. طيب دي اول سؤال سهل. الحوامل، واحده حامل وعندها فيروس بي تعمل ايه؟ تاخد علاج ولا ما تاخدش علاج؟ والطفل نعمل فيه ايه؟ بص يا سيدي، احنا بنحلل في اخر 3 شهور من الحمل. لو كان نسبة الفيروس عندها اكتر من 200,000، طبعا بشرط طبعا انها ما كانتش بتتعالج من قبل كده. لو اكتر من 200,000 بنكتب لها علاج. طبعا 200,000 وايه؟ وظائف الكبد طبيعية، الفايبروسكان بتاعها طبيعي او اقل من F2. في هذه الحالة دي بالنسبة لي هتاخد العلاج بتاع الفيروس اثناء الحمل. بتاخد ايه؟ بتاخد اللي هو التينوفوفير اللي هو الفيريد، او النوع الجديد بتاعه اسمه فيميلدي هنتكلم عليه دلوقتي. هتمشي عليه وهتكمل بعد الولاده 3 شهور كمان، وبعد كده توقف العلاج. طب وترضع ولا ما ترضعش؟ ترضع عادي. طيب لكن لو الست دي من الاول هي عندها فيروس بي وماشيه على علاج من قبل الحمل بتكمل. بس احنا طبعا بننصح دايما بالادويه اللي انا قلت عليها دي ما بقاش فيها مشكله على الجنين في فتره الحمل. طبعا بتاخد ادويتها عادي وبتكمل علاجها عادي خالص بعد الحمل، ما فيش اي مشكله. طيب دي اول خطوه. تاني خطوه بقى، بعد الولاده الجنين ده لازم ياخد حاجتين. اول ما يتولد على طول في خلال 6 ساعات ياخد التطعيم بتاع فيروس بي، وياخد الاميونوجلوبولين الاجسام المضاده. دي مهمه قوي عشان نقلل من فرصه اصابته بالفيروس. يبقى انا كده اديت علاج للام اثناء الحمل، فقللت نسبه الفيروس جدا، فقللت من احتماليه اصابه الجنين ده، واديته التطعيم واديته الاجسام المضاده اول ما اتولد. الاجسام المضاده في ايد والتطعيم في ايد اول ما اتولد، عشان خاطر نقلل من فرصه اصابته بفيروس بي. يبقى احنا كده جاوبنا على السؤالين. السؤال الثالث بتاع ايقاف العلاج، ده سؤال مهم جدا على فكره، وابتدى في ابحاث كتير تتكلم عن الموضوع ده. هو فعلا ممكن عيان فيروس بي يوقف العلاج؟ العلاجات طبعا انا اقصد عليها العلاجات اللي احنا بناخدها دلوقتي، زي اللاموفيدين، زي التيكافير،
زي الحاجات اللي احنا بناكلها دلوقتي زي التنوفوفير والفيريد، زي كل الكلام ده ممكن يتوقف. في ابحاث بتقول ممكن، بس بشروط وشروط قاسيه جدا، اللي هي ايه؟ اولا يبقى عمر المريض صغير، سنه صغير، ما يبقاش راجل كبير في السن. ليه؟ عشان تبقى المناعه بتاعته كويسه. يفضل لو ست مش راجل، يفضل، لكن مش شرط يعني. يكون اساسا قبل ما ياخد العلاج ما كانش الفيروس لود عنده عالي قوي، البي سي ار ما كانش بالملايين، ما كانش مرتفع جدا. الشرط اللي بعد كده ان يكون دايما وظائف الكبد بتاعته طبيعيه، والسونار طبعا بتاعه طبيعي، والفايبروسكان بتاعه كويس اقل من اف 2. الشرط اللي بعد كده طبعا ما يكونش عنده تليف في الكبد، ده اساسي. الشرط اللي بعد كده يكون دايما البي سي ار بتاعه بيطلع نيجاتيف، اقل من 15 او اقل من 12 حسب المعمل. يعني كل 6 شهور يطلع الفيروس بتاعه اقل من 12 واقل من 15. الشرط اللي بعد كده يكون عدى عليه من 2 ل3 على الاقل. في هذه الحاله ممكن اعمل ترايل ان انا اوقف العلاج وافضل لازم عيني على العيان ده اتابعه، عشان لو حصل رده وابتدى الفيروس يرتفع قوي ويوصل اكتر من 2000 والانزيمات الكبد ترتفع، لازم اتدخل وارجع العلاج تاني. لكن وجدوا ان في نسبه، ونسبه مش قليله يعني، نسبه معقوله، نقول مثلا ثلث العيانين دول لما بيبطلوا العلاجات ديت بالشروط اللي انا قلت عليها دي، الشروط القاسيه دي، الفيروس ما بيرجعش تاني، يبقوا شفيه تماما. اذا هو في امل وهديه حلوه لمرضى فيروس بي، فاوعى تعمل الحركه دي من دماغك، اوعى. هي بخاف قوي من الفيديوهات دي، عشان كده لو هتبطل لازم تبطل مع الدكتور وبالمتابعه، يفضل كل شهر يتابع وظائف الكبد ويتابع البي سي ار وبتاع لغايه ما يطمن ان الامور بقت كويسه وان الفيروس ما ردش، تفضل متابع معاه مده لغايه ما تطمن ان الفيروس ما ارتدش تاني. طيب في ادويه جديده نزلت في السوق؟ في ادويه جديده نزلت في السوق. هو دواء واحد، الدواء ده اسمه فيملدي. الدواء ده يعتبر فيرجن من دواء قديم كنا بنستعمله، التنوفوفير اللي هو الفيريد. الدواء ده الفيريد ده دواء كويس جدا ممتاز، بس كان عنده مشكلتين، ان هو بيأثر على الكلى وبيأثر على العظم. عشان كده كنا دايما العيانين دول نحلل لهم على طول كالسيوم، نحلل وظائف الكلى باستمرار عشان اطمن ان الدواء ده ما اثرش على وظائف الكلى وما اثرش على الكالسيوم وما اثرش على العظم. عملوا منه فيرجن جديد، نوع جديد، تعديل في الماده الفعاله، اللي هو دواء اسمه فيملدي، ده لسه نازل في السوق. الدواء دوت ما بيأثرش على العظم، ما بيأثرش على الكلى، وفعال جدا زي الدواء القديم، ونقدر ان احنا نمشي عليه. عيبه برضه سعره مش غالي قوي، المصري بتاعه سعره مش غالي قوي، لكن بره كان في حد من الامارات بعت لي قال لي السعر مرتفع شويه عندهم، لكن في مصر، يعني مصر ام الدنيا، يعني السعر عندنا كويس. طيب الادويه بقى الجديده اللي انت بتوعدنا بيها دايما باستمرار، اخبارها ايه؟ وهل الابحاث وقفت؟ وهل فيروس كورونا اثر على الابحاث اللي ماشيه؟ بصوا مفيش حاجه بتاثر على الابحاث. الابحاث اللي كنت بتكلم عليها دي ابحاث وصلت للمرحله الثالثه وشغاله، والنتائج ان شاء الله باذن الله تظهر على اخر السنه دي، والنتائج باذن الله مبشره جدا باذن الله تعالى. فما تقلقش، بالعكس انا شايف ان فيروس كورونا ده قد يكون ميزه. ليه؟ لان خلى العلماء يدرسوا ادويه كتير مضاده للفيروسات، والفيروسات بصفه عامه تتشابه، يعني فيروس سي ممكن يبقى قريب من فيروس الكورونا في بعض الحاجات، فممكن فيروس بي نفس الكلام، فممكن يعني ده يفتح، فيروس كورونا ده يفتح الباب قدام علاج فيروس بي وعلاج امراض كتيره قوي. على فكره احنا خدنا خبره كويسه قوي في العلاجات الفتره اللي فاتت، اعتقد انها تفتح الباب امام علاجات امراض تانية غير حتى كمان الفيروسات. كده انا جاوبت على ال5 اسئله بتاعتكم، اتمنى اكون اجاباتي وافيه. ان شاء الله باذن الله دايما في امل، خليك متفائل، ربنا كريم وكل يوم دايما في جديد. اتمنى طبعا لو عجبكم الفيديو ده تعملوا لايك، اللي لسه لغايه دلوقتي ما اشتركش في القناه ينورنا ويشرفنا وينضم لاسره هيباتو كلينيك، ودايما ان شاء الله متجمعين في الخير. يلا اشوفكم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.